القطبان ديال الحوت، كيجيو رائعين، كيجيو كيحمقوا وفتيين كيف ما تتشوفوا. المهم بواحد ال marinade كتحمق. دخلوا شوفوا معايا الفيديو. هنا البنات غادي نشارك معكم القطبان ديال الحوت. هنا عندي الحوت الطون، هذا كنقطعوه هكايا مربعات. غادي ندوزو نصوبوا ليه ال marinade اللي غادي نخلطوه بها. في هاد la marinade غادي نحتاج هنا واحد فلفله حمراء مشويه، غادا نزيد عليها هنايا شي 3 ولا 4 الفصوص ديال الثومه، غادي نزيد عليها قزبر ومعدنوس. هنا غنزيد عليهم الاعشاب المنسمه. هنا غنزيد جهد شي 2 المعالق ديال sauce soja. هنا غناخذ العصير ديال نص حامضه. دابا غادي ندوزو للعطريه. غادي ناخذ واحد المعلقة ديال التحميره، غندير الخرقوم، غندير الكمون، غندير هنا شوية ديال القزبر حبوب مطحون، غندير البزار، غندير غير شوية ديال الملحة حيت درت sauce soja. هنا غندير واحد المعلقة ديال العطريه ديال الحوت. هنا غندير واحد المعلقة ديال الهريسه، وهنا غنزيد واحد شوية ديال الزيت البلديه. دابا غادي نطحن هذا الشيء مزيان وغادي نرقد فيه الحوت ديالي ونخليه يشبع ترقاد، نغطيه بالسلوفان ونخليه يشبع ترقاد، هذا باش ندوزو نطيبوه. البنات، هاد la marinade هادي راه كتجي خطيره، تقدروا توجدوها وديروها في قرعه وتغطيو عليها بالزيت البلدية وتبقاو فين ما احتاجيتوها في الحوت تجبدوها، تقدر تبقى معكم لمدة شهر. راها كتجي كتحمق، جربوها على حسابي. صافي البنات، هنا من بعد ما خليتهم رقادو كيف ما قلت لكم واحد المده، غادي نجي غادي نعمرهم هكا في القتيبات. اختي شوفوا، انا ما بقاش نحط لكم الوصفات، ما تدخلوش النقيتات وديروا ليا explore، ما بقيتش نحط لكم. من اليوم كنجيكم بالطاقة الايجابيه، ما كاين عاد الطاقة الايجابية وانتم ما كتدخلوش النقيتات. دخلوا النقيتات، ديروا explore. صافي، غادي هنا غادي ندير الكمية اللي عندي كاملة وندوزو نطيبوهم. البنات، هنا غادي نديروهم غير في المقله. غادي ناخذ هنا واحد شوية ديال الشحمه اللي غادي نديرها هنايا ونخليها تذوب فيهم فاش غادي نطيب باش ما يجيوناش ناشفين. صافي، هنا غادي نستف هاد القطبان ديالي ونبقى مقابلاهم حتى يطيبوا.